السلام عليكم، معكم الاستاذ منير شبوة، استاذ اللغة الفرنسيه. Alors جماعة اللي مازال ما بداوش les révisions ديالهم، اللي راهم مبحرين، اللي راهم découragés، اللي دايرين في بالهم اللي ما عندهمش وقت، مازالكم بزاف وقت من fin juin وبزاف وقت حتى ال mois de septembre. Donc انت وجدوا روحكم نتوما le mois de juin، شهر juin، la fin تاع جوان، وجدوا روحك في الفرنسي معايا. راح نعاود لكم programme من جديد، من دار جديد، من الدرس الاولاني حتى ال projet 1 ونروحوا لل projet 2 حتى la fin باذن الله. خاطر الا داروا لكم l'examen تاع الباك في juin، sûrement راح ندير لكم على زوج وحدات، اللي هو ال projet 1 texte historique ولا texte document d'histoire، والوحدة الثانية projet 2 اللي هو texte argumentatif. Alors يا جماعه، راني نشوف في les réseaux sociaux بزاف les groupes، au lieu يروحوا يراجعوا، يروحوا يقراو على روحهم، des commentaires راهم يقولوا الباك في جوان، راهم يقولوا في اوت، راهم يقولوا في juillet، راهم يقولوا في سبتمبر. ما خليك ما تضيعش وقت، تضيع وقت كارثي. ما تضيعوش وقت يا جماعه، ركزوا في القراية تاعكم، على القراية تاعكم. قعد لكم شهر ونص ولا شهرين، زيرو روحكم فيها. Tout est possible، كل شيء ممكن. تبعوا un bon programme وتكلوا على ربي. Alors اليوم ان شاء الله واش راح نديرو؟ راح نشوفوا le texte historique ولا le texte d'histoire ولا texte document d'histoire، plus زائد راح نديروا البرنامج معناتها اللي راهم بحر الاحرار، اللي يقراو par correspondance، اللي ما على بالوش كاع واش كاين في ال programme. اليوم راح يعرف ال programme، راح يعرف واش لازم يقرا، على ماش لازم يركز، وشنو هما الاسئلة اللي يطرحوها بالبزاف في الباك، ولا شنو هما الدروس اللي يطرحوا عليهم بالبزاف اسئلة في الباك. ونبداو باول درس اللي راح يطيح، ما نقولكمش 100% في ال bac، mais يطيح بالبزاف في الباك، تربح عليه au moins نقطة اليوم ان شاء الله باذن الله. هيا نبداو على ربي. Alors texte historique هو نص تاريخي. نص تاريخي هذا كيفاش نعرفوه؟ كاين زوج ولا ثلاث مؤشرات اللي يخلونا نعرفوا بلي c'est un texte historique ولا راني نقرا في texte historique. اول حاجة les dates و les événements. كل date، كل تاريخ، معناتها التواريخ والاحداث. كل تاريخ تلقاو قدامه un événement، حدث، un fait historique، حدث. معناتها كل jour، كل ما تلقى date راح تلقى événement. هنا كاين سؤال يطرحوه بزاف في الباك، اللي يعطيو لكم فيه un tableau ويقول لك، يعطيك la date، يقول لك شنو هو l'événement ديالها. سؤال هذا كاع باش تجيب au moins زوج في ال bac. Donc نعاود نولي ال texte historique هذا نلقاه، نعرفو ب les dates وب les événements، بالاحداث. ولا تحب تكون sûr et certain بلي راك في texte historique، احبط la production écrite، l'expression écrite، sujet numéro 2، ماشي ال compte rendu، sujet numéro 2. راح يقول لك اكتب une production écrite، une rédaction على un fait historique. كيفاش تعرف ثاني؟ راح تلقى كلمه، هاد زوج كلمات، histoire و informer. كي تزيد تلقى histoire، informer، راح confirmer بلي رانا نديرو في ال texte historique، راه قدام ال texte historique. وال texte historique هذا انا نقول لكم راح يطيح في الباك باذن الله، surtout الا كان في mois de juin، sûr et certain يطيح باذن الله. يطيح لاخاطر مازال ما جاش حتى باك ما طاحش فيه ال texte historique. دائما يطيح ال texte historique، هو اللي يطيح بزاف. علاش؟ خاطر فيه دروس بزاف وتقراو pendant 3 ولا 4 mois، trimestre complet نتوما تقراو في ال texte historique هذا. Alors ال texte historique هذا يشمل عده مجالات، donc plusieurs faits. يقدر يكون يحكي على sport. هذا ال texte historique ما تبقاش تستنى غير على الحرب، d'accord؟ يقدر يطيح لك l'histoire تاع le football، l'histoire de la natation، l'histoire des Jeux olympiques، l'histoire تاع l'économie، l'histoire تاع الثقافه، l'histoire تاع الفن، l'histoire. واش تفهم تاع دوكا؟ Mais en général راح يكون معظم النصوص اللي جازت في الباك راح تحكي على الحرب، على la guerre، soit هنا في الجزائر. ولا خارج الحرب البارده، الحرب الساخنه، الحرب العالميه الاولى. ولكن on remarque باللي يطيح بزاف l'histoire على l'histoire تاع الجزائر، الثوره التحريريه بالخصوص. Alors النص التاريخي كاين plusieurs personnes يقدروا يكتبوه. Donc عندنا اللي يكتب النص التاريخي يقدر يكون un narrateur. كي نقول narrateur معناتها راوي، يقدر يكون historien، écrivain، auteur، كاتب، ولا يكون صحفي. دوك نعاودو نقولوا لهم يقدر يكون الراوي، le narrateur، يقدر يكون في نفس الوقت شاهد وهو راهو يكتب في le texte، ويقدر يكون راوي، narrateur، que ce soit historien ولا écrivain ولا auteur ولا peu importe، ويزيد يجيب لنا شهاده، يجيب لنا il rapporte un témoignage، يجيب لنا شهاده. معناتها كي نقول شهاده، انا par exemple كاتب نحكي على المؤرخ ولا نحكي على الثوره التحريريه، ما كنت زايد في الثوره التحريريه، واش ندير؟ نروح نجيب شهاده تاع مجاهد مازالو عايش لدوكا ونحطو في النص تاعي. انا راني ندير في العمل تاعي تاع الراوي ونزيد ندخل الشهاده تاعي، d'accord? Donc كيفاش نفرق بين le narrateur et témoin و narrateur plus témoignage? Alors اذا لقيت في النص je, nous, moi, me, mon, ma, mes، اعرف بلي اللي راهو يروي كان شاهد في نفس الوقت، اللي راهو يروي كان présent في هذاك الوقت، معناتها شاف l'événement هذاك، عاش هذاك l'événement وراهو هو يحكي عليه، d'accord? Le narrateur plus témoignage، الراوي زايد الشهاده، هاد la personne تقدر تكون انايا وتجيب وحده تشهد، ولا يجيب واحد يشهد على le sujet اللي راهو يحكي فيه. و dans ce cas-là انا اذا كنت راوي، narrateur، ما كنتش حاضر، mais كاين un autre témoin، كاين واحد اخر كان présent اللي هو اللي راهو يدلي بالشهاده ديالو. وكيفاش نعرف بلي هنا راني في هاد la situation? كي نلقى les guillemets في النص. اذا لقيت les guillemets في النص، عارف بليك الهضره هذه اللي قالت لهنايا بين les guillemets، الهضره هذيك ماشي تاع الراوي، الهضره هذيك تاع شاهد، ماشي الراوي، تاع الشاهد. دائما الهضره اللي تكون بين entre guillemets ماشي الهضره تاعنا، الهضره تاع انسان اخر، انسان واحد اخر هكذا لي صح. هذه l'étape لازم تفهموها مليح. نروحو دوكا للبرنامج تاع le texte historique. واش راح نقراو في ال texte historique هذا؟ كاين دروس بزاف ال texte. معناتها دوكا اللي مازال ما بداش واللي راهو ناوي يبدا يقرا ولا اللي راهو مبحر، غير يتبعني، غير يتبعني. وهذو هما الدروس اللي رايحين يطيحوا لكم ومعظمهم راح يطيحوا في الباك. Alors, اول ولا ماشي اول درس، راح نمدهم لكم دوكا بالترتيب على حساب الاهميه، على حساب les questions، الاسئله اللي نطرحوا في الباك. معناتها نزيد نسطر عليهم باش تبازيو عليهم بالبزاف، خاطر هذوك هما الاسئله اللي يضلوا يطيحوا في ال bac. Alors اول درس اللي راح نركز لكم عليه هو les substituts grammaticaux. وشويه lexicaux et lexicaux, mais beaucoup plus grammaticaux. Les substituts هما البدائل، هما البدائل. والسؤال هنايا راني داير عليه ثلاث حصص في la chaîne تاعي. تبعوهم، راح نزيد واحد اخرين، خاطر هذا الدرس هذا راح يكون تحققوه في الوحده الاولى في ال projet 1، تحققوه في ال projet 2، تحققوه même في ال projet 3. معناتها الدروس اللي تقراوهم لهنا راح يقدروا يطيحوا لكم في ال projet 1 ولا في ال projet 2 ولا في ال projet 3 ولا في ال projet 4 الا كنتو les langues. Donc البدائل هذا، هذا السؤال كل باك، مازال ما جاش حتى باك وما طاحش. يقول لك à quoi renvoie l'apostrophe, à quoi renvoie on, à quoi renvoie y, à quoi renvoie qui, à quoi renvoie que, à quoi renvoie, à quoi renvoie, etc. هذا السؤال كل باك يعطي عليه نقطة حتى زوج نقاط. ثاني درس اللي يطيح بزاف في الباك هما les visées communicatives. هذا درس يطرح عليه بزاف بزاف اسئله في الباك. هنايا les visées communicatives معناتها الهدف تاع الكاتب، علاش راه يكتب لنا في هذا النص، وشنو هما الاهداف، واش حب يلحق لنا، لماش حب يلحق. ثالث درس ثاني يطيح بزاف في الباك هي l'objectivité et la subjectivité. الموضوعية والذاتية. Alors les visées communicatives، نعاود نولي les visées communicatives اليوم ان شاء الله في الليل باذن الله، في الليل ولا مع الفجر ولا 1 تاع الصباح، 2 تاع الصباح، راح نحط لكم درس على les visées communicatives. Donc تبعوني مليح، كاين بزاف تلاميذ اللي دايرين في بالهم كاين une ولا deux visées. يقول لك الشيخ كاين شحال من تلميذ يقول لي الشيخ كاين deux visées برك. ابدا، jamais. شوفوا les sujets تاع الباك ما كاش منها كاع. يقول لك visée informative، non، راك غلط، ما كاش غير هذيك la visée، كاين بالبزاف. راح نمد لكم au moins 7 8 au moins les visées ومن الباك، ماشي الدروس اللي ندير فيهم في اليوتيوب ولا في les cours ديالي، دائما pratique تاع الباك، ما نديرلكمش حاجه ما تخدموش عليها ولا ما تحطوهاش ولا ما طاحتش في الباك. Alors درس ثاني كيطيح بزاف. Donc قلنا les visées communicatives ان شاء الله اليوم باذن الله، l'objectivité، la subjectivité غدوه ان شاء الله. كل يوم ان شاء الله باذن الله، كل يوم راح نديرو فيديو منا ل 15 مي نكونوا كملنا كاع الدروس. L'objectivité، la subjectivité غدوه ان شاء الله. درس يطيح بالبزاف la voix active و la voix passive، la voix active، la voix passive، المبني للمعلوم والمبني للمجهول. هكذا normalement المبني للمعلوم معلوم والمبني للمجهول. ان شاء الله مانيش غلط، ولا راني غلط ما نديروش عليا. عندنا la voix active، la voix passive. هاد الدرس راني حطيته لو البارح ولا لو البارح، حطيته في la chaîne تاعي، درتو في قناه تاع Cours DZ، راني عاود حطيته في la page تاعي. تبعوا هذا الدرس مهم بزاف ويطيح بزاف في الباك، يطيح بزاف في ال bac، surtout في ال texte historique. مع هذا الدرس راح ندير لكم الازمنه تاع le verbe être، l'auxiliaire être زائد ال participe passé plus le participe passé. علاش راح ندير هاد زوج دروس هادو، راح نضيفهم ان شاء الله؟ لخاطر الازمنه وال participe passé يمشيو مع la voix active، la voix passive. وشنو تانيت؟ 5، سؤال بزاف يطرحه، le champ lexical. واحد الدرس بسيط بسيط بالبزاف، ساهل بالبزاف. Le champ lexical، الحقل اللغوي. هذا في 5 دقائق تقدر تفهموا ان شاء الله. وهنا كي نديروا هذا الدرس هذا نعطيكم مجموعه من الكلمات، اكثر من 100 كلمه تتعاود بزاف كي يكون عندكم le texte historique، تعاود الالفاظ والمصطلحات اللي يطيحوا بزاف في ال texte historique. تبعوني لهنايا. Champ lexical قلنا الحقل اللغوي. عندكم ثاني leçon دي تندار بزاف، ماركيهم هادو، نوطيهم وحاسبوني عليهم. عندكم le discours direct. و discours indirect. Alors, discours direct, discours indirect, الحديث المباشر والحديث الغير المباشر. الحديث المباشر والحديث الغير المباشر. هذا الدرس ثاني يتحبل بزاف في الباك، يتحبل بزاف في الباك ثاني في ال projet. ماركيو عندكم، ماركيو عندكم. وهذا الدرس تاع discours direct, discours indirect راني درتو في قناه Cours DZ، لكن ما خدمتوش كيما لازم الحال، كنت شويه تعبان، درتو في الليل عيان شويه. راح نعاودو بطريقه جد بسيطه وبالتدقيق ونجاوب على كاع الاسئله اللي طرحت لي في الفيديو القديمه اللي درتها في cours DZ، هكذا باش نجاوبوا على الاسئله ثاني اللي نطرحوا. نتوما ما تنساوش كي تشوفوا les vidéos طرحوا الاسئله، نجاوب على كل الاسئله باذن الله ان شاء الله، اسئله اللي تخص الدرس. Bon، نكملوا. قعدوا تبعوا معايا حتى la fin، خاطر راح ندير لكم في الاخير، راح ندير لكم نقطه مضمونه في الباك ان شاء الله. دوك تعرفوا تاع واش وطيح ثاني بزاف، يطيح السؤال الاول في ال bac. Alors قلنا discours direct, discours indirect. عندنا الازمنه، عندنا نديرو شحال وصلنا؟ 7 هنايا، روح برك ديري برك 8. عندنا ال présent، شوفوا le présent، ماناش راح نديرو le présent je, tu, il, elle, et cetera، خاطر راح نديرو في الازمنه. راح نديرو ان شاء الله les valeurs تاع ال présent. علاش الكاتب استعمل ال présent او يحكي في ال passé؟ علاش استعمل ال présent؟ علاش استعمل ال conditionnel؟ علاش استعمل l'imparfait؟ وعلاش استعمل ال passé simple؟ نقول هنا راح نحكيو على les valeurs de ces temps, les valeurs. علاش الكاتب استعمل هاد الازمنه هادي؟ D'accord، هادو نديرو عليهم حصه ولا زوج. 9، les procédés explicatifs. Les procédés explicatifs، شنو هما les procédés explicatifs؟ Les procédés explicatifs هما طريقة الشرح ولا طريقة الكاتب في التعبير تاعو. Est-ce que استعمل la comparaison, est-ce que استعمل la métaphore, la fonction, la définition, l'énumération, etc. هذا تاع الدرس يحبل بزاف، خاصة يديروا لكم هكذا زوج نقاط، يقول لك هاد زوج نقاط هادو تاع واش؟ تاع l'énumération، تاع l'illustration، تاع les exemples، تاع et cetera. هذا الدرس ثاني مهم جدا يديروه في الباك. اخر درس اللي مازال ما تلاقيتش به انا في الباك، مازال ما تلاقيتش به sincèrement، هي la nominalisation. La nominalisation, sincèrement ما طاحش، انا ما شفتوش طاح في الباك. وكاين درس اخر، ماشي اخر درس هذا، كاين la cause et la conséquence. هذا هو اخر درس اللي راح نشوفوه في سلسله من الفيديوهات. D'accord، la cause السبب، la conséquence النتيجه. Donc هادو هما الدروس اللي لازم تبازيو عليهم في la révision ديالكم. D'accord، donc تبعوني كل يوم، راح تدخل لكم une vidéo حتى deux vidéos الى استلزم الحال. دوكا قريب راح نكملوا، راح نشوفوا سؤال يطيح تقريبا في كل les sujets تاع ال bac texte historique. وشنو هو السؤال؟ سؤال بسيط جدا، ما لازمش تضيعو، ما لازمش يروح لك un point. يقول لك l'auteur ولا le personnage du texte، يدير لك هكذا et زوج نقاط، زوج نقاط، يقول لك est-ce que راهو historien، est-ce que راهو journaliste. Parce que راهو témoin. يقدر يعطيك زوج واحد اخرين ويقول لك témoin، ولا يعطيك زوج واحد اخرين ويقول لك journaliste ولا. L'essentiel هاد ثلاثه في معظم الاحيان هادو هما ثلاث اجوبه اللي لازم ديرهم معظم الاحيان. تقريبا كاع les bacs هادو هما ثلاث les trois propositions، هادو هما اللي proposer هم في ثلاثه، d'accord، مع زوج واحد اخرين ولا مع ثلاثه واحد اخرين. Alors كيفاش تعرف بلي l'auteur راهو historien؟ كيفاش تعرف راهو journaliste؟ كيفاش تعرف راهو témoin؟ اول حاجه نبه عليها، لازم تركزوا d'abord لهنايا. Est-ce que او حبنا يعطينا او حبنا نمدو une réponse، جواب على l'auteur ولا على le personnage؟ Attention، راهي طاحت déjà في الباك بزاف كلخت لهم. او عندي sujet تاع bac، اسيا جبار، le blanc de l'Algérie. ماشي عندي سنه لهنايا، سمحوا لي والله نسيت العام اللي جاز في هذا الباك. هنا واش قال لك؟ شوف السؤال الاول، قال لك جميله بريكي. جميله بريكي هذه كانت personnage، كانت شخصيه في النص، كانت شخصيه في النص. يقول لك جميله بريكي est une historienne، مؤرخه، un témoin، شاهده، ولا une ancienne condamnée à mort، ولا كان محكوم عليها بالاعدام. بزاف تلاميذ دايوغ كي درنا la révision، كي كنا نقراو في المسيد، بزاف تلاميذ كي حلينا هذا le sujet، جميله بريكي داروا في بالهم هي l'auteur، هي الكاتبه، هي اللي كتبت النص. لا لا، non، لازم نركز مليح مليح، نفرق بين l'auteur اللي كتب النص اللي راح نلقاه في la source من تحت كامل، وال personnage اللي راهو داخل النص. Donc هذه بالكم تدخلكم فيها، خاطر صرات بالبزاف في الباك وتتكلخ بالبزاف وما تفيقولاش. لازم تركزوا اول حاجه، هذا هو الامر المهم قبل ما نجاوبوا، خاطر هنا راه عندك نقطه ما لازمش تريحها. هذه اول نقطه لازم تجيبها في ال bac. Alors نعرفوا بلي راهو historien كي نلقى هكذا، شوف مليح معايا، نلقى هنايا عنوان الكتاب هكذا، عنوان الكتاب قبل، plutôt قبل عنوان الكتاب. هنا انا قلت لكم historien، هنا نلقى le nom ديالو، الاسم ديالو، ومن بعد عنوان الكتاب، باش تعرفوا بلي historien. عنوان الكتاب زائد شوفوا واش راح تلقاو مكتوب، ED ولا ED، ولا راح تلقاو édition، édition singulier ولا pluriel، aux éditions ولا édition. Édition معناتها هنايا دار النشر. اذا كانت عندكم هنا دار النشر او معناتها راهو historien. Alors مور l'édition راح تكون une date، ولا date لهنا تكون السنه، هذا مثلا سنه 1900 par exemple 80 هكذا. L'équipe، نعاود، يكون historien، كي يكون historien لازم يكون عندكم le nom plus عنوان الكتاب plus دار النشر، édition، دار النشر تلقاوها ED ولا édition، plus une date، تاريخ اللي هي السنه برك. هذا ما كان هكذا. دوكا نروحو journaliste. باش نعرفو بلي رانا مع un journaliste، toujours نروح la source. هنا راني في la source، donc هنايا la source، المنبع منين جبنا le texte هذا، la source، رانا في la source. Journaliste، كيفاش نعرف journaliste؟ نلقى le nom ديالو، الاسم ديالو، par exemple منير شبوه. منير شبوه زائد هنا واش راح تلقاو؟ راح تلقاو هنايا اسم، le nom تاع واش؟ تاع journal، تاع une revue، un magazine، un site web، et cetera، plus هنا ما راح تلقاو l'édition. ماشي راح تكون l'édition، ما تكونش l'édition هنا، ما كانش l'édition. راح تلقاو موراها une date، تاريخ لهنايا. والتاريخ هذا ما كنتش راح تلقاو السنه برك، راح تلقاو soit le mois ولا le mois plus l'année، شهر زائد سنه، surtout كي يكون une revue ولا un magazine، ولا تلقاو la date complète، 13 ماي. 2019 هكذا تكون sûr et certain بلي ماشي historien كي ما تلقاش l'édition هذه هكذا ليكي. اخيرا نروح لل témoin. هنا ال témoin لازم نعاود نرجعكم l'auteur و le personnage. Attention, le témoin هو شاهد ولا شاهده، شاهد ولا شاهده في زوج. Témoin هذا كيفاش نلقاو؟ اذا كان personnage، اذا كانت شخصيه، اذا كانت الشخصيه كيفاش نعرفوا بلي راهي témoin؟ نلقاوها داخل les guillemets. معناتها اذا كانت شخصيه، هذا ال témoin هذا نلقاو الهضره تاعو داخل les guillemets، داخل هنا داخل، d'accord، داخل. اذا كان الكاتب l'auteur، اذا كان l'auteur الكاتب، اذا كان الكاتب واش راح تلقاو باش تعرفوا بلي يكون témoin؟ راح تلقاو je, me, moi, nous, notre, mon, ma, mes. هادو هما راح تلقاوهم. Dans ce cas-là تعرفوا بلي الكاتب اللي هنايا راهو témoin. واذا لقيتو في النص je, me, moi, et cetera، معناتها الكاتب راهو témoin. ولا لقيتو في النص وقال لك le personnage du texte est، معناتها الشخصيه اللي راهي في النص وشنو؟ Est-ce que راهي historienne مؤرخه ولا journaliste ولا témoin؟ هنايا باش تقدر تقول témoin لازم تكون الهضره تاعها لازم تكون داخل les guillemets باش تقدر تقول عليها témoin. الا ما كانتش الهضره تاعها داخل les guillemets ما راهيش témoin. هكذا ليكي. Voilà, donc هذا نقطة، وهذه النقطة ما لازمش تضيع لكم، ركزوا مليح فيها. رانا كملنا اليوم مع هاد la vidéo، نلحقكم جوايه بالك 5 جوايه 4 هكذا à peu près ان شاء الله يكتب ربي. بارطاجيو la vidéo، خلوا الفائده تاعهم وما تنساوش تابوني باش يطلع لكم دائما دائما جديد. وكل يوم كل يوم باذن الله ان شاء الله راح نحط لكم une vidéo على الدروس اللي حكينا عليهم من قبل. هكذا ليكيب نقول لكم السلام عليكم، صحة فطوركم و à tout à l'heure ولا à demain ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم، بقاو على خير. قبل ما ننسى، اكتبوا لي في les commentaires les questions ديالكم، نجاوب عليهم باذن الله. ولا كتب ربي soit ندير لكم une vidéo ونجاوب على، نكتب كاع الاسئله ونجاوب عليهم في live، ولا نجاوب عليهم في une vidéo، ولا نجاوب عليهم في les commentaires الا كان عندي وقت، avec plaisir، ماشي مشكل. السلام عليكم، بقاو على.